أهلا بكم مشاهدينا الأكارم. 30 مقاتلة من نوع رافال تعزز الأسطول الجوي المصري بعد صفقة أبرمت مع الجانب الفرنسي قاربت قيمتها 5 ملايير دولار. وبالرغم من أن تمويل العقد المبرم سيكون عبر قرض تصل مدته 10 سنوات كحد أدنى، فإن كثيرا من الانتقادات طالت الصفقة حول جدوى المزيد من القروض التي تنهك الاقتصاد المصري، بينما رأى آخرون أن أي إضافة لقدرات الجيش المصري القتالية تنعكس بالضرورة على قدرة السياسيين في التفاوض بخصوص أي ملف يمس أمن البلاد القومي. فما دلالة صفقة التسليح الجديدة في هذا التوقيت؟ وهل تحقق باريس الفائدة الأكبر في مقابل ثقل جديد يتحمله الاقتصاد المصري؟ نناقش بالتفاصيل بعد هذا العرض. أرحب بضيوفي من القاهرة رئيس وحدة العلاقات الدولية في مركز الأهرام للدراسات السياسية والاستراتيجية دكتور أحمد قنديل، ومن باريس الأستاذ المحاضر في جامعة السوربون دكتور خلدون النبواني، ومن بيروت الأستاذ في العلوم السياسية والعلاقات الدولية دكتور رائد المصري. أهلا بكم جميعا على شاشة أرتي. وأبدأ مع ضيفي من القاهرة دكتور أحمد، بداية بالسؤال: لماذا الرافال وما دلالة هذه الصفقة من ناحية التوقيت؟ مساء الخير. لماذا الرافال؟ لأن الرافال طائرة متعددة المهام وقادرة على تحقيق تفوق للقوات الجوية المصرية في التعامل مع التحديات التي تمس المصالح المصرية في محيطها، سواء في حوض نهر النيل أو في البحر الأحمر أو في البحر المتوسط. القوات الجوية المصرية تشهد حركة تحديث كبيرة للغاية منذ قدوم الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى السلطة في 2014. وجدنا تطويرا مستمرا في هذه القوات بعقد صفقات مع العديد من دول العالم لتنويع مصادر التسليح. وجدنا تعاونا مع روسيا مهما للغاية. وجدنا أيضا تعاونا مع فرنسا وألمانيا في تطوير ليس فقط القوات الجوية وإنما أيضا القوات البحرية والقوات البرية. الرافال الحقيقة مصر حصلت على 20 طائرة منها في 2015 وأثبتت جدواها، خاصة مع يعني قدرة الطيارين المصريين على استخدامها بشكل ممتاز يحقق تأمين المصالح المصرية في الاتجاهات الاستراتيجية المختلفة. نعم. هناك أيضا أهمية لهذه الطائرات فيما يتعلق بمكافحة الإرهاب والدول الراعية له. وربما كان الإعلان عن هذه الصفقة في هذا التوقيت يرسل رسائل عديدة في عدة اتجاهات، ربما في مقدمتها تركيا اللي كانت يعني سببا في عدم الاستقرار في منطقة شرق المتوسط طوال العامين الماضيين. هناك وفد تركي قادم إلى مصر في أليس من الغريب أن ترسل مثل هذه الرسالة دكتور أحمد تحديدا إلى تركيا في الوقت الذي تتحدث فيه التقارير الإعلامية، وهناك أيضا قنوات رسمية سياسية أو من ناحية المسؤولين المصريين تتحدث عن وجود مشاورات لعودة تطبيع العلاقات بين القاهرة وأنقرة؟
الحقيقة الدعوة إلى تطبيع العلاقات من الجانب التركي كانت متكررة في الشهور والسنوات الأخيرة، ولكن الأفعال على الأرض لم تكن متماشية مع هذه الأقوال. وربما يكون الإعلان عن هذه الصفقة من هذا البعد أعتقد أنه مهم لردع تركيا عن الاستمرار في تحركاتها الاستفزازية في شرق المتوسط ومواصلتها دعم الميليشيات المسلحة والجماعات الإرهابية في ليبيا وغيرها من الدول. أعتقد أن هذه رسالة إلى تركيا بضرورة احترام قواعد القانون الدولي، وإلا سوف تواجه يعني وصلت هذه ردعا عسكريا مستمرا من دكتور جانب أحمد القوة. دعني أنتقل إلى باريس مع ضيفي دكتور خلدون بالسؤال حول ما إذا كانت هذه الصفقة بالنسبة لفرنسا هي صفقة اقتصادية محضة. مساء الخير لك ولضيوفك وللمشاهدين. من ناحية أولى نعم هي صفقة مهمة على المستوى الاقتصادي. فرنسا بلد مصدر للسلاح وبخاصة لمصر أيضا هناك شراكة استراتيجية وتتعلق بشكل خاص ببيع الأسلحة قديمة ما بين فرنسا ومصر تكثفت بشكل أساسي منذ عام 2013. شاهدنا أيضا عام 2015 كيف يعني اشترت مصر 24 طائرة رافال من فرنسا. إذا الوضع الاقتصادي بشكل أساسي هو المهم. الوضع الانتخابي أيضا يمكن استثمار هذه الصفقة في الداخل الفرنسي للناخب الفرنسي. ومن ناحية ثالثة أيضا هي رسالة مشتركة فرنسية مصرية إلى تركيا. يعني هناك شاهدنا نوع من المناكفات والتوتر في العلاقات الدبلوماسية ما بين فرنسا وتركيا، وبالتالي قامت فرنسا ببيع مجموعة من الطائرات إلى أعداء تركيا أو الذين لديهم معها مشاكل، وبخاصة في البحر المتوسط أقصد مصر واليونان. وبالتالي هي أيضا يمكن استثمارها من هذه الناحية الجيوستراتيجية بالضغط على تركيا من ناحية أخرى. إذن فرنسا مستفيدة على كل الجبهات في هذه العملية بتصوري. أقصد حكومة ماكرون بشكل أساسي، وربما لا يكون الحال كذلك بالنسبة إلى مصر التي يعني أدخلت نفسها في قرض طويل الأمد وهي تحتاج ربما بهذا المال بشكل أولى إلى بنية تحتية، إلى تحسين الوضع الاقتصادي للمواطن المصري، وربما أيضا لشبكة المواصلات وبخاصة القطارات التي تشهد الكثير من الحوادث مؤخرا، ورغم أنها تفعل. طيب دعني أنتقل بالسؤال للدكتور رائد في هذه النقطة تحديدا. دكتور رائد، هل تعتقد أنها منفعة متبادلة على كل الأصعدة، أم أن هناك جانب سيحقق فوائد أكثر من الآخر؟ وأتحدث هنا عن الجانب الفرنسي كما قال الضيف من باريس. بطبيعة الحال يعني هذه الصفقة هي استراتيجية بامتياز. أولا استراتيجية ردعية بالنسبة لمصر ولحماية أمنها القومي الذي تعتبره أنه مهدد بأكثر من مكان، وهذا التهديد للأمن القومي المصري وحضور مصر في أفريقيا وفي شرق المتوسط أيضا يتقاطع مع التهديد المصالح الاستراتيجية لفرنسا. يعني كلا البلدين فرنسا ومصر هناك هما على وقع تهديدات استراتيجية وتقاطعات استراتيجية تهدد أمنهما وحضورهما في المنطقة، خصوصا أنه اليوم المنطقة تضع أوزانها وأثقالها على المستوى الإقليمي ليأخذ حجمه الطبيعي، وبالتالي مصر هي التي تلعب هذا الدور، وهي التي يمكن أن يكون لها دور ووزن على مستوى الإقليمي. إذا لم يطعم بقوة استراتيجية ردعية بمثل ما حدث في هذه الصفقة، وهذا يمنع الحروب التقليدية الكلاسيكية التي تخوضها الدول، هذا شيء أساسي تفعله مصر بغض النظر عن الحسابات عبر القروض أو غير القروض. هذه الصفقة ممكن أن تؤتي لمصر أو تعطي مصر قوة على المستوى حضورها ووزنها الإقليمي
أكبر بكثير وبأضعاف من أن تبقى مكتوفة الأيدي يتهددها الأمن في ليبيا، تتهددها الإرهاب في سيناء، يتهددها سد النهضة وحضور إثيوبيا وحجب المياه عنها، تتهددها المشاكل في الصحراء في الصحراء الأفريقية. يعني هناك العديد من المشاكل الاستراتيجية التي باتت تقوض الأمن القومي المصري. هذه التهديدات تتقاطع مع مصالح الفرنسية في المتوسط، أيضا في شرق المتوسط، لأن باريس دخلت في نادي الغاز في شرق المتوسط والذي مقره القاهرة. فإذا هذا تجسيد عملية توثيق الاستراتيجية ما بين القاهرة وباريس. أتت هذه الصفقة لتعطي مصر هذه القوة والوزن، وأيضا للدور الفرنسي المتكامل في مشاكل المنطقة ومنها بالأساس ليبيا. دكتور أحمد، الفوائد التي ستحققها أو ستجنيها مصر من هذه الصفقة واضحة ولا يجب إغفالها، لكن النقطة التي ذكرها دكتور خلدون الضيف من باريس أثيرت بشكل كبير من قبل الكثير من المصريين، الحديث عن إثقال الاقتصاد المصري المنهك أصلا بمزيد من الديون من أجل صفقة تسليح. هناك من انتقد أنها لن تستعمل، وربما حتى خفة دم المصريين لم تغب على مواقع التواصل الاجتماعي، تحديدا في ربطها بما يتعلق بسد النهضة. إلى أي مدى يمكن ربط كل المفاوضات التي يقوم بها السياسيون في مصر فيما يتعلق بالعديد من الملفات الإقليمية بصفقات التسليح وتقوية القدرات العسكرية للجيش المصري؟ الحقيقة لا يجب الارتكان إلى خفة دم المصريين في التعامل مع التحديات والتهديدات التي تواجه الأمن القومي المصري. صحيح أن المصريين مشهورون بالفكاهة، ولكن هذه الأمور تمس وجود المصريين وتمس وجود الدولة المصرية، وبالتالي أنا أدعو كل من يستخف دمه في تناول هذه الأمور ويقلل من أهميتها إلى مراجعة نفسه إذا كان فعلا محبا لهذه الدولة، وإذا كان محبا لاستقرار وأمن وتنمية هذا الشعب الذي تجاوز عدده 100 مليون نسمة في هذه المنطقة المضطربة. بدون أمن لن يكون هناك تنمية ولن يكون هناك استقرار، وشاهدنا العديد من التجارب المحزنة والمؤلمة في عديد من الدول المنطقة، سواء في ليبيا أو سوريا أو اليمن أو كل في الدول التي انهارت فيها الجيوش والتي انهار فيها الردع أمام القوى المزعزعة للاستقرار. هذه القوى ما لم تكون هناك جيشا قويا قادر على حماية الأمن القومي المصري والتهديدات الوجودية التي يتعرض لها الآن، سواء في حوض نهر النيل أو في البحر الأحمر أو بالبحر المتوسط، لن تكون هناك دولة وسوف تنتشر الفوضى وعدم الاستقرار في المنطقة. ولا أعتقد أن أي دولة في العالم من مصلحتها أن يحدث هذه الفوضى في هذه المنطقة إذا انهارت القدرة الدفاعية المصرية عن تأمين مصالحها الحيوية. هناك معضلة حقيقية في مسألة توزيع الإنفاق العام فيما يتعلق بالأغراض الدفاعية والعسكرية وفيما يتعلق بالأغراض التنموية في الصحة والتعليم وما إلى ذلك. وهذه المعضلة تواجه جميع دول العالم. صانع القرار لديه رؤية واضحة حول كيفية تحقيق التوازن بين هذين الأمرين المهمين، ولكن هذه الصفقة مهمة للغاية وتساعد على تحقيق الاستقرار وتساعد على تحقيق الأمن القومي المصري من وجهة نظر كثيرين من المتابعين لهذه الأمور الحيوية، والتي لا يصلح معها أبدا استعمال خفة الدم أو الهزار في هذه الأمور. طيب، هل جدا يصلح الربط بين هذه الصفقة وبين الحديث عن مفاوضات سد النهضة وما أشير إلى خيار عسكري قد يكون في يد مصر كخيار نهائي في حال عدم أو في حال فشل المفاوضات بخصوص سد النهضة؟
لا أعتقد أن هناك ارتباط مباشر بين هذه الصفقة وما يحدث في المفاوضات المتعثرة مع اثيوبيا فيما يتعلق بنهر النيل، لأن هذه الصفقة سوف يتم تسليمها بداية تسليمها حسب ما أشارت المعلومات المتاحة بعد 3 سنوات. مصر لن تنتظر 3 سنوات حتى تتعامل مع الموقف المتعنت لأثيوبيا في سد النهضة. مصر لديها سيناريوهاتها وخططها للتعامل مع هذا الموضوع، ولا أعتقد أن هناك ارتباط مباشر بين الصفقة وبين موضوع تعثر المفاوضات مع سد النهضة. بينما تتفق مع الضيف من باريس حول ربط هذه الصفقة مع الخلافات مع تركيا، وهنا أريد أن أعود مع الدكتور خلدون بالسؤال حول ما يتم الحديث به عن أي تقارب مصري تركي أو على الأقل تطبيع للعلاقات وتوافق بشأن الملف الليبي. كيف سيكون الموقف الفرنسي الداعم لموقف مصري ضد تركيا، خصوصا فيما يتعلق بالعديد من التوترات شرق المتوسط في حال تم التوافق المصري التركي؟ يعني من الواضح أن هناك تغير